دايما في سيتروس تي في بنقدم لكم كل العروض والخصومات والهدايا القيمه. علشان كده النهارده لاول مره في تاريخ سيتروس تي في بنقدم منتج اول ما بتشتروه بتحصلوا على المنتج الثاني بنص الثمن او عليه تخفيض 50%. علشان كده احنا النهارده بنقدم عرض رائع جدا لكل منتجات المنزل اللي احنا بنقدمها اليوم للاشخاص اللي حابين ان هم يفرشوا منزلهم جديد، او للاشخاص المحتاجين ان يكون عندهم المنتجين اللي احنا بنقدمهم مع بعض ضمن باقه رائعه بسعر رائع جدا زي ما احنا بنشوف مع بعض. المنتج اللي احنا بنقدمه النهارده هو اول ما تشتروا وتحصلوا على مكنسه شيمونو 600 واط من ماركه ماليزيه، بالاضافه كمان اللي بتيجي معاها كل القطع المرفقه اللي بتساعدكم ان انتم تنظفوا البيت سواء بالطريقه العاديه كمكنسه او حتى مكنسه محموله بتنظفوا المنزل، وايضا المفروشات وكمان الاسره بتحصلوا على سعر رائع جدا، وايضا المنتج التاني بتحصلوا معاه على سعر او تخفيض 50% وبنص الثمن. بنشوف هنا مكنسه شيمونو قد ايه هي عمليه جدا، وكمان بتحصلوا مع مكنسه شيمونو بنص السعر تخفيض 50% على راس الدش طبعا القوي جدا وهو 400% ضغط زياده، بالاضافه كمان الى انه بيوفر استهلاك الميه بنسبه 50%، وهو من الماركه الكوريه هاي هوم شاور. علشان كده احنا بنقدم سعر رائع جدا للمجموعه او الباقه 340 ريال سعودي بدل سعر 397 ريال سعودي. قد ايه عرض رائع جدا لكل اللي حابين ان هم يستغلوا الفرصه دلوقتي حالا. والاول مره في تاريخ سيتروس تي في بنقدم عرض جميل جدا، وهو ان انتم بتشتروا منتج بتحصلوا على الثاني بتخفيض نص الثمن او 50%. بنشوف هنا اول حاجه بنتكلم عنها للي حابين ان هم يحصلوا على مكنسه شيمونو. مكنسه شيمونو قد ايه رائعه بكل المرفقات بتاعتها، لان هي بتشتغل بتقنيه البرو سايكلون. زي ما احنا بنشوف ان كل الاتربه والاوساخ بتتجمع بالشكل ده بطريقه دائريه وبتتركز في اعلى المكنسه، وبالتالي ما فيش اي نوع من الاتربه او الغبار بيخرج بره المكنسه مره ثانيه. والحلو فيها انه الموتور بتاعها قوي جدا 600 واط. بيجي معاها قطع مرفقه هنا لو عايزين تستخدموها كمكنسه عاديه، وكمان بيجي معاها الثري اكستنشنز لو انتوا حابين الاطوال تتحكموا فيها زي ما انتوا عايزين. كمان بيجي معاها مرفقات ثانيه مختلفه، هنا زي عندنا الفرشه اللي بنستخدمها طبعا للستاير او حتى المفروشات. هنا النازل لو في الاحرف اللي احنا عايزين ننظفها، مثلا الشباك او حتى ما بين الشبابيك الفواصل، بالاضافه كمان للفرشه الثانيه اللي هي متعدده الاستخدام. ده بالنسبه لشيمونو. لو انتوا حابين ان انتوا تحصلوا عليها بتشوفوا انه في منها كتير من المميزات المتعدده اللي احنا هنشوفها دلوقتي مع بعض. مكنسه شيمونو اكتر حاجه بتميزها انه هي مختلفه تماما عن المكنسه العاديه اللي كل ست بيت بتتغلب لما بتستخدمها، سواء السلك بتاعها او حتى الكيس اللي بيكون فيه غبار بينتشر في كل حته. لكن مكنسه شيمونو برو سايكلون بكل المرفقات بتاعتها عمليه جدا وسهله، الحجم بتاعها زي ما شفنا، وايضا المرفقات بتخلينا ان احنا نحصل على طرق للتنظيف متعدده. كمان حصلت على احسن تصميم من مجله توب كتوب ديزاين او احلى تصميم في مجله توب الماليزيه. وبنشوف قوه الشفط قد ايه بتكون سريعه، لان الموتور بتاعها زي ما قلنا 600 واط. الورق اللي ممكن مثلا يكون متراكم موجود عندنا في البيت او الاطفال يعملوه يقطعوه بيكون طبعا بنشوف ان هو نقدر نشيله بمنتهى السهوله، حتى حبيبات الذره اللي هي بتكون كبيره. هنا بنتكلم على البرو سايكلون تكنولوجي، وهي تقنيه ان هي بتلف طبعا كل الاتربه والاوساخ بمنتهى السرعه، بالاضافه ان احنا لو قارناها عن المكنسه العاديه بتكون اسهل بكتير في الاستخدام. هنا بتشيل الاوساخ والاتربه من ارتفاع 37 سم، وحتى كمان امثله كتير موجوده عندنا السلك وحتى ايضا القطع المرفقه اللي احنا مستخدمينها. بنشوف قد ايه ان هي بتشيل الاتربه والاوساخ الموجوده مثلا في الشبابيك اللي حتى موجوده مثلا على المفروشات بتاعتنا. بتوصل كمان الفرش بتاعتها لكل الفواصل بطريقه رائعه. اهم حاجه كمان في شيمونو هي السكشن او قوه الشفط قد ايه بتكون عاليه. حتى احنا هنا عملنا تجربه كان في 50 كيلو جرام من البولينج بولز، شفنا قد ايه ان هي تقدر ترفع كورتين في نفس الوقت، وده بيدل على قوه الشفط الرائعه اللي انتوا هتحصلوا عليها مع مكنسه شيمونو. كمان بنشوف هنا كتير من التفاصيل الثانيه، ان احنا جربنا حبيبات مثلا الكوفي الكورن فليكس اللي بتكون موجوده على الباركيه على الخشب، وهنا كمان الازاز اللي هو اكيد طبعا صعب جدا تنظيفه، لكن بنشوف ان قوه الشفط بتقدر ان هي تشيل كل الاتربه والاوساخ والحبيبات. حتى السبرينكلز الموجوده كمان على الموكات او على السجاد، يعني كل الاسطح والارضيات تقدروا ان انتم تنظفوها بمنتهى السهوله مع شيمونو. بالاضافه كمان ان متعدده الاستخدام زي ما قلنا، الاكستنشنز دي تقدروا تتحكموا فيها لو انتم حابين
حابين طبعا تنظفوا الفواصل، هنا الكورن فليكس قد ايه ممكن يكون سخيف جدا في التنظيف وحتى بيتعلق ما بين الفواصل، لكن هنا بنشوف ان طريقه تنظيفه قد ايه حلوه. القطعه الثانيه المرفقه المتعدده الاستخدام نقدر ننظف بيها الفواصل اللي فوق الاسطح، وكمان نقدر ننظف بالقطعه الثانيه اللي هي الاسره المرتبه، وبنشوف ان تنظيفها بيكون قد ايه سريع، حجمها كتير انسيابي، فبالتالي بتوصل لكل الاسطح وايضا الارضيات بطريقه سريعه. هنا كمان دي تجربه تانية على قوه الشفط، وبنشوف ان هي تقدر ترفع من ارتفاع كبير جدا الميه، وده بيدل على قوه الشفط بتاعتها. يعني فعلا منتج حلو جدا، وكل اللي هيحصل على مكنسه شيمونو النهارده هتحصلوا معاها على منتج تاني بنص السعر، عليه تخفيض 50%، وهو الهاي هوم شاور راس الدش السريع، وطبعا لقوه الضغط بتاعته 400%. قد ايه عرض رائع جدا احنا بنقدمه اليوم، ولاول مره في تاريخ سيترس تي في بنقدم ان انتوا تشتروا منتج تحصلوا على التاني بنص الثمن. استغلوا الفرصه دلوقتي حالا، وبنشوف قد ايه السعر هايل جدا رائع لمكنسه شيمونو وايضا هاي هوم شاور مع بعض. بنشوف انه السعر 370 ريال سعودي زي ما هنشوف دلوقتي على الشاشه، بالاضافه ان انتوا بتوفروا فلوس كتير وبتحصلوا على منتج تاني ب 50%. لكل اللي حابين ان هم يتعرفوا على المنتج التاني اللي هو هاي هوم شاور من الماركه الكوريه، قد ايه هو منتج حلو لانه فيه مميزات كتيره متعدده. هنا بيدينا قوة ضغط عالية جدا 400%، بالإضافة إلى أنه بيوفر 50% من استهلاك المية. مش بس كده، كمان بيحتوي على 4 فلاتر متعددة بتساعد على تنقية المية اللي احنا بنستحمى بيها، فبالتالي بنحصل على مميزات كتير متعددة. خلينا نتعرف أكتر على هاي هوم شاور من خلال الفيديو ونرجع مرة تانية. واو، قد ايه عرض جميل جدا ان انتوا بتحصلوا او بتشتروا شيمونو بتحصلوا معاها على الهاي هوم شاور هاد، وعليه تخفيض 50%. سعره اكيد موفر جدا بالنسبه لكم، اكيد حابين ان انتوا تستغلوا الفرصه دلوقتي حالا. لكل اللي عايزين يتعرفوا على هاي هوم شاور هاد، اكتر حاجه مميزه فيه ان هو بيحتوي على 4 فلاتر زي ما بنشوف. الفلتر الاول مكون من حبيبات السيراميك، كمان الفلتر الثاني الموجود هنا ده الفلتر الاول بيشيل كل الحبيبات الغبار والاتربه اللي هي بتكون كبيره بتتعلق في الجزء ده أول مرحلة للتنقية. تاني مرحلة هي موجودة هنا، ودي بتساعد على ان هي تشيل الحبيبات اللي هي اصغر شويه، بالاضافه كمان للمرحله الثالثه زي ما بنشوف الحبيبات اللي هي لونها بني كرات السيراميك، دي بتشيل طبعا الاتربه والاوساخ والميكروبات اللي هي حجمها ادق واصغر. لكن المرحله الرابعه للفلاتر هي موجوده هنا، ان احنا عندنا 380 فتحه مايكرو زي ما بنشوف، دي بتساعد على تنقيه الميه بشكل كبير جدا، وبالتالي بنحصل على ميه نقيه وخاليه ايضا من الجراثيم والميكروبات. ده بالنسبه لهاي هوم شاور. هنا الخطين اللي بنشوفهم دول لما احنا بنستخدم ميه او بنستعمل ميه سخنه اللونين دول بيحمروا، وبنشوف دلوقتي مع بعض ان قوه الضغط بتاعت هاي هوم شاور احلى وافضل بكتير عن رؤوس الشاورز العاديه او رؤوس الاستحمام العاديه. هنا بنشوف ان ده الراس العادي، قوه وتدفق الميه قد ايه بيكون، يعني مش هنقول ان هو قوي قوي، مش هنقول ان هو ضعيف جدا. طريقه التركيب بتكون طبعا سهله، لكن هنا بنشوف برضو تدفق الميه قد ايه بيكون منخفض، وهنقارنه بتدفق الميه مع هاي هوم شاور. طريقه التركيب زي ما شفنا، بمجرد ما احنا بنلف الشاور العادي وبنشوف انه مصدر الميه موجود، بعد كده بنركبه بمنتهى السهوله. كده احنا ركبنا هاي هوم شاور، بنشوف تدفق الميه قد ايه هو اقوى بكتير بنسبه 400% عن الشاورز العاديه. هنا هنشوف كمان التجربه لما احنا بنرفع الشاور لفوق قد ايه في ضغط بيكون عالي وفي تدفق بيكون عالي. الميه بتكون حنينه جدا، بتكون رقيقه على مسام الجسم، في نفس الوقت كمان بتكون قويه جدا بنسبه 400%. واو، قد ايه يعني فعلا عرض رائع، وقد ايه شايفين الارتفاع كبير جدا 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 مع هاي هوم شاور، لانه هو مصمم بتقنيه خاصه وايضا من الماركه الكوريه المعروفه هاي هوم. شايفين تدفق الميه قد ايه رائع، هي دي النتيجه اللي انتوا هتحصلوا عليها، وده رذاذ الميه القوي اللي انتوا هتحصلوا عليه في البيت، وايضا ده الضغط المطلوب اللي انتوا بتحصلوا كمان على ريلاكسيشن مساجنج، تقدروا ان انتوا تعملوا تدليك للبشره وانتوا بتستحموا مع هاي هوم شاور، بالاضافه لكمان تنقيه الميه.
قد ايه فعلا سعر رائع جدا لمنتج انتوا بتحصلوا عليه النهارده بنص السعر عند حصولكم على مكنسه شيمونو الكوريه. بتحصلوا معاها على الهاي هوم شاور وعليه تخفيض 50%، وهي دي كلها القطع اللي انتوا بتحصلوا عليها لما بيكون بتشتروا راس الشاور. هو كل القطع دي بيكون مكون منها راس الشاور عشان تحصلوا معاها على تنقية ملهاش مثيل. هنا كمان لو بنقارنه بالشاورز العادية اكيد بنشوف انه الستانلس ستيل ما بيكونش حلو، البلاستيك بيكون فيه ترسبات من الداخل، الستانلس ستيل بيتجرح مع الوقت، وايضا البلاستيك يا اما بيصدي من جوه او حتى كمان مش بيصدي، يعني بتكون فيه الاتربه، وحتى كمان الشاورز الثانيه بيتكون عليها الملح من بره. لكن هنا هاي هوم شاور قد ايه فعلا هو منتج رائع جدا لكل اللي هيحصلوا عليه. اذا بفكركم مره ثانيه، لاول مره في سيتروس تي في بنقدم عرض رائع جدا ملوش مثيل، هتستغلوا الفرصه دلوقتي حالا وتحصلوا عليه. عند شرائكم مكنسه شيمونو الكوريه 600 واط بقطع المرفقه بتاعتها، وبتشتغل بتقنيه البرو سايكلون تكنولوجي. بتشوفوا كمان ان هي بداخلها الهيبا فلتر اللي بيساعد على تنقيه كل الاوساخ وايضا الميكروبات. هتحصلوا مع مكنسه شيمونو هتحصلوا على شاور هيد راس الاستحمام من الماركه الكوريه هاي هوم باور بنص السعر، يعني هتحصلوا عليه بسعر زهيد جدا. بنشوف انه عليه تخفيض 50%. لكل اللي حابين ان هم يستغلوا الفرصه دلوقتي حالا اتصلوا بينا على الارقام الظاهره قدامكم على الشاشه، وشايفين انه قد ايه مكنسه شيمونو عمليه جدا في الاستخدام بالقطع والمرفقات، بتنظفوا بيها كل الاسطح والارضيات بمنتهى السهوله. وبتشوفوا ايضا انه راس الاستحمام من ماركه هاي هوم بيكون قد ايه قوي جدا 400%. طبعا ضغط اعلى، بالاضافه كمان انه بيوفر 50% من استهلاك الميه، وانه بيحتوي على اربع فلاتر علشان طبعا تنقيه الميه. السعر 340 ريال سعودي بدل 397 ريال سعودي، ودي باقه مهمه جدا قدمناها لكم النهارده في سيتروس تي في، واستنونا بباقات كتير حلوه جدا وتخفيضات اكتر في حلقات مميزه. للطلب والاستفسار اتصلوا بالأرقام المرادفة لبلدكم على مدار الساعة أو زوروا موقعنا citrustv.com. يمكنكم أيضا الطلب عبر التطبيق على أبل وأندرويد.